ال fraise خالتي هذا وين فرغ، هذا وين فرغ ال fraise. ها كاين تاع فنجان، كاين تاع 3، تاع 6 وتاع 9. حمودية، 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 السلعة هذا وين فرغ جديدة كامل. حمودية، يا حمودي اروح جيب لي تيكيات وجيب لي marqueur رحمة على والديك. صح صح حمودي، صح اروح اروح اروح. ريق لنا هذا، شوف 20 mille، 20,000، الكبير ب 20 والصغير ب 10,000. هاك افتح الكرتون بالضوء، ايه marquer لي 10 20. روح بسم الله على بركة الله، بسم الله والصلاة على النبي الحبيب، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خوتنا العزاز، مساء النور، مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا لاباس. كثرونا ال partage، كثرونا les commentaires، وكثرونا les j'aime. تفاعلات راهي ما كانش اطلاقا، نسبة المشاهدين راهي غايبة عن الانظار. كثرونا ال partage، شوفوا خاوتنا واش كاين واش ما كانش. راهو كاينه خريده زينه. عصام، شفت دوك يجي عصام فرغونا سلعه جديده، فرغوها لنا منها. اسمع، هاي فيها غير ال cadre برك، فهمت؟ فرغوها لنا من مدام. واش قلت لي هذاك تاع العريش؟ هذوك اللي بقاو 5000 وقتي، 5000، 5000 تاع العريش هذاك. يا درا يا درا، ماشي مشكل، يطلع ال live ونبداو ان شاء الله. يطلع اروح بدلنا بال presse حمودي، ال presse بدلنا ب les prix تاع ال presse، ابدا les prix تاع ال presse. ال valse خاوتنا راه عاود توفر، ال quantité راهي كاينه، فرغ يعني عندها واحد الساعه، هذا واش بقى منه، كانت quantité كبيره الله يبارك. كثروا لنا خاوتنا les commentaires، ال partage. الكوطا جماعه راهي كاينه متوفر الله يبارك بقوه، الكوطا راهي كاينه الله يبارك. خلوطه كبيره تاع الكوطا تاع ليمون تاع الكاطو كي العاده العوايد خاوتنا 20,000 فيها الله يبارك. عرام تاع حوايج، عرام تاع حوايج ب 20,000. شوفوا الله يبارك. دوك نعطيكم غير ابسط مثال، دوك نعطيكم ابسط مثال. شوف دوك نطرحوا بالياسر. شوفوا هذه واحدة دير 15,000، هذه ها هذه quatre pièces دير 15,000، هذه دير 12,000، هذه تاع البيض ولا ماشي على بالي شنو هي والله. المهم هذه دير 12,000، هذه دير 12,000، نهضر لكم بال gros. المهم هذه خاوتنا حنا كيما راهي هكذا نبيعوا فيها ب 20,000، يعني خاوتنا كون تفرغوها، هذه كون تفرغوها وديروا لها حسابات تسقامكم 500 فرنك الحاجه ولا اقل اقل. المهم خاوتنا الكوطه راهي كاينه متوفره، السعر تاعها 20 mille، 20,000 خاوتنا. هذا ما كان. كثروا les partages، مازال كاين جديد خاوتنا، مازال كاين خير الله يبارك. 105 145 165 205,000 هكذا. هذا 6 تاع 6 165 205,000 يعطيك الصحة. خاوتنا العزاز، الطبسي ال marbré، طابسي ال marbré. شوفوا خاوتنا كي داير الله يبارك. هذا راهو تاع الشخاشخ تاع البرابش، هذا جايكم العيد ان شاء الله راكم تحتاجوه بقوه. راهو عاود توفر خاوتنا كيما على بالكم، رانا كل يوم نجيبو منه هكذا خاوتي، رانا كل يوم نجيبو منه الله يبارك ب la quantité. ها شوفوا الله يبارك ما شاء الله. هذا راهو كاين خاوتنا، السعر تاعو كي العاده 30,000. ال quantité راهي كاينه خاوتنا، quantité كبيره هكذا خاوتنا. كثرونا les commentaires، ال partage، دوك نزيدو نعطيكم واش كاين واش ما كانش. كثروا les partages حتى دوك تلحقنا يلحقنا ال fourgon برك تشوفوا. عندنا واحد الخريطه تاع cadre، cadre الله يبارك باهيين، كاين 3 pièces، كاين الامورات. المهم كثروا les partages حتى من الزمان دوك يلحق ان شاء الله وتشوفوا واش كاين وواش ما كانش. قلت لك غلبنا رمضان والكوزينه جيب لنا كاش روب تاع نسار العيد اللي حنايا ما نتكساوش. الله غالب حنا اختي العزيزه، واش رانا نلقاو قدامنا رانا نلمو حاجه ما تقعد. انا واش نلقاها قدامي راني نجيب خوتنا. نعطيكم الاسعار تاع les vases خوتنا. عندنا هذا الموديل، هذا الموديل شوفوا الله يبارك قد ما قاعد حجم كبير. السومه تاعو خوتنا 180,000، 180,000. اما ها تفزدي عليا واش فزدي؟ فزدي دارك، نبدا نهضر. هضري دارك، هضري دارك. les clients تاعي مشتيو كيعودوا انا يهرجوني les clients تاعي الاخرين، les clients اللي راهم يتفرجوا، les clients فاهم، les clients اللي راهم يتفرجوا يشتيو كيعودوا يتمسخروا بيا. les clients تاع الحانوت اللي راهم هنا، هاي كيما جات هذيك من الصفاره، هذيك جات من هي تضحك. من نيتك تقول زايدة في الربيع. ديما قسنطينه باش نجي نجيب لها، ما لقيت والو. ما لقيت لها والو، ابر فيها مسكينه. 20. ناس قسنطينه سامحونا، ناس ال25 عاوديني مدام. نخيروا هكذا الموديل. شوفي، هزي واحدة من ال sachet وضربي النح وضربي النح. خاوتنا ال vase 180 الف هكذا. خاوتنا هذه راهي 180 الف هكذا الحبه. الكوطه قلنا لكم راهي 20 الف. خاوتنا راهي فيها بزاف حوايج، ماهيش في ندامه اطلاقا. مش شرط هذه تاع عيد. خوتنا هذه الناس اللي يخدموا الكاطو، طاقيولي اللي يخدموا الكاطو تحطيم الاسعار. جبت لكم الله يبارك quantité كبيره. نقول لكم quantité كبيرة يعني الله يبارك، راهي العلمه كل تدي العلمه ما جاورها. الناس باتنا، ناس باتنا زهرهم الله غالب، ناس باتنا وناس قسنطينه ثاني امبارح جاو والله غيحوسوا على الكوطه هذه. والله واحد جا يحوس يدي 20 sachet، وواحدة من باتنا ثاني جات تحوس يدي مسكينه، والله ما لقات، الله غالب. خاوتنا مش مشكل. ام اماني تحياتنا. ال vase خاوتنا هذا تاع الزجاج حجم كبير، السعر تاعو قداه؟ 85 الف. يعني صدقوني خاوتي prix ما تلقاوه في المنام، prix ما تلقاوه في حتى بلاصه. او شفت رجع عصام من ثم. نفوتكم من ال presse، شوفوا الاسعار تاعو وانتم كثروا لنا ال partage، طاقيونا خاوتكم، طاقيونا صحاباتكم، طاقيونا الناس اللي مازالوا ما شافوناش، طاقيونا الناس اللي مازالوا ما شافوناش، قول لهم تعطيهم الاسعار. راهو كل يوم عندنا جديد، كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم، صباح، عشيه، في الليل، في النهار. خاوتنا البيجاما اللي تاع 50 الف اللي درت لها ال solde البارح ب 50 الف، خاوتنا راهي خلاص على الصباح، راهي خلاص والله حبه ما قعدت. لقيت البارح commentaire قالت لك تعيف البيجاما ولا شنو، جمعتني بعد. لا حول ولا قوة الا بالله. مدام وكل مشارجين، يعني كنت تبقاي تخيري مدام. شوفي لي يا مدام، والله تسمعي لي مدام، مدام معليش تسمعيني مدام، تسمعيني وديري لي راي مدام. هزي واحدة وروحي ديريها ب sachet وروحي، والله غير خذي الراية مدام. خاطرك شنو دوك تقعدي تخيري لهنا مدام، تقعد والله غير تقعدي هنا وتسيحي ال sachet تعبك ال sachet تاعهم. شوفي كي جاية fragile مدام. شوفي حنا هذه خاطر يكون نقول لك دارنا نصوروا فيها دوك تشبعي ضحكه مدام. شوفي هاي قبيل جات لهنا، جات قبيل، شوفي دارت، ها هاي سيحتها، فتحت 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 وراحت، والله غير عليها مدام. هزي واحدة مدام، هاي promotion، هاي كيما هذه ولا غير هايله. هاي شوفي فيها الله يبارك، ادي هذه، ادي النية، ادي هذه، ها وش فيها، والله غير فيها عراب حوايج. ها دبري راسك كيما حبيتي، ادي هذه عمي vase بيضة وك هذيك. اروح جبد لي واحدة بيضة صابر، اروح هيا اروح هز محمد، محمد حمودي هات فرغ لي كلش منها، هات فرغ فرغ خويا فرغ. خاوتنا هذه راهي ب 20 الف، صدقوني خاوتنا غير باطل بلاش، ماشي بيع نبيعها ولا هذه بيع منها قريب 1000 sachet كيما هكذا من الكبار هذو الله يبارك، والله غير قريب 1000 sachet خدمنا منها الله يبارك ما شاء الله. و prix ما تلقاو حتى عند واحد هذا ال prix تاع 20 بخوتنا اللي تلقاو كوطه كيما هذه ب 20 ما تلقاوهاش، سعر خاص بتعطيم الاسعار فقط l'essentiel مش مشكل خوتنا. نجيوكم منا، نجيوكم منا، عندنا قلنا لكم طبسي خوتنا راه ب 30 30 كيما يقولوا الجيش، شنو تقولوا 30 30 30 30 ثم تقول مدام ليلى الله محمد رسول الله 15000 هذاك مش مشكل خوتنا. ال porte-gâteau خوتنا واش تبقى لنا، وعندنا الطبسي هذاك اللي جبناه البارح هذاك تاع الزجاج هذاك تاع الحديد الدوري بالزجاج هذاك تاع 35 هذاك راهو خلاص. العشية ان شاء الله ورا الفطور راهو يكون خوتنا، العشية ورا الفطور راهو كاين باذن الله. شوف اجبد لي حمودي، اجبدها كيما راهي بال boîte، اجبد فرخها لهنا ال vase كيما راهو فرغوا لهنا. تشوف خوتنا ال presse تاع فنجان 105,000، عندنا تاع 3 145,000. السعر تاع ال presse خوتنا ما تلقاوهاش، شنو كاينه حاجة راه ما عندوش l'emballage، راهو بلا boîte خوتنا. ايه سلعه لوزي هذه وليدي هذه عزيز 100 برك والله على 100 الله يبارك. هاكا اسم الله كتقرا معاك. ايه هذه اللي حكيتي لي قلت لي ما تعرفش تقرا، هذه هي هذه هي والله. قلت لي كتقرا معايا واحدة تشبه لي والله، قالت لي ما تعرفش تقرا، تضرب يا استاذه. لا مش استاذه، راني طابلينها والله هي ماما استاذه. non ما برك صح انا استاذه. هي journaliste حق هذا تكرر. خوتنا العزاز 145 165 205,000 هكذا. سومه ما تلقاو في حتى مكان. شوفوا الله يبارك خوتنا، هذا راهو حجم كبير خوتي، هذا راهو حجم كبير، هذا راهو حجم كبير. les motifs خوتنا راهو في les motifs بزاف. شوفوا الله يبارك. Les motifs راهو في les motifs بزاف. هذا راهو حجم كبير خاوتنا، السعر تاعو قداه؟ 100,000، 100,000. هذا راهو حجم كبير خاوتي، السعر تاعو 100,000. إيه هذا الاخر normalement العكس، هذا نديرو في دار، تفكرت، مش مشكل. هذو بك ما طيشوهمناش. محمد غير ريح لي بك، دوك ريقل معاك. اجبد لي هذاك الشيء، اعطيني الابيض حمودي بني، اعطيني. عصام عصام، اجبد لي الابيض الرحمة لولدي. روح بالعقل، بلا هدوء بلا هدوء، دوك نديوكم بالعقل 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 بالعقل. خريطة زينه، روح اروح لي منها. اعطيني ال vase هذا تاع 100,000. هاك عزيز، هاك خويا تفضل، هاك عزيزي، هاك هاك، روح سلكوا مني خويا. ها ما عندوش كرتون، كي زوج مع بعضهم خويا في كرتون. هاي روح هذو لمهم لي، حطهم لي وخليهم، حطهم في الشنطة، ما طيشوش محمد، دوك نحتاجوهم هذو. خاوتنا قلنا لكم هذا راهو 100,000، ماشي مشكل. لا اله الا الله محمد رسول الله. عندنا l'affaire هذه خاوتنا، راهي حجم كبير خاوتنا، بسم الله يا ربي. عندها مين تعلق خاوتنا، اللي يحب كيما نقولوها يديرها في ال hall ولا في هنا. ماريا هاتي سلم خالو، زيدي واحدة من نلعبوا لي كرك. اروح حتى منا، اروح منا، سلم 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 العظم، زيد واحدة منها. صحيت هذه ال bouche هذه نسمعوها ليك العالم وكل سمعها. اروح لهنا اللي نبدا نعرف، تعرفني، غير قولوا لي جي. اروح لهنا. شكون انا؟ ها شكون انا؟ انا قولي له واش غير اجربي يا ماريا، غير اجربي. راني نبدا نعرض الجبري. خاوتنا السعر تاعها 30 بحجم كبير خاوتي، هذه راه حجم كبير. matière تاعها خاوتنا كيما نقولوا ثقيلة، هذه تاع شغل جبس ولا، المهم تركب في الباب في اي بلاصة. ها هذا من فضل ربي، ربي يتم بالخير خاوتنا. هاي الحجم تاعها قدنا قاعدة، الحجم تاعها كبير الله يبارك، الحجم تاعها راهي كبير خاوتنا، السعر تاعها راهي غير 30,000. هذا مكان اللي حاب ي profiter occasion يعلقها في الدخلة تاع الباب، في ال hall، في صالون، في اي بلاصة، في اي مكان وفي اي زمان. زيد لا اله الا الله محمد رسول الله. الخويله عصام اجبد لنا حبه، تشوف افتح حبه، voilà voilà هم ensemble. ها اي ensemble، اجبد لي حبه بين عشان بلو trois pièces. معليش اجبد لي حبه هذه. ها خاوتنا ال vase هذا trois pièces، دوك نعطيكم الحجم تاعو، راه حجم كبير خاوتي، راه trois pièces. السعر تاعو قداه؟ 145,000. prix ما تلقاو فيه حتى بلاصة. عصام واش حب يقول؟ حط واحدة تشوف في دار، حط واحدة في دار تشوف، حط واحدة في دار تشوف. نعطي لهم كيف décorer وباك بان نعطي لهم كيف يدير. عندك طيح له الوقت تاعو باك الرساس تاعو، voilà هاو كيف يجي. اللي حاب يديروا هكذا، زيد طلع لك شوية عصام فوق هكذا هكذا. اللي حاب ي décorer هاو كيف يديروا خاوتنا هكذا، هاو كيف يجي. كل واحد كيف يحب ي décorer. المهم trois pièces خاوتنا، حجم كبير هذا، هاو قد ما قاعد الله يبارك هكذا بال carrelage باش تحكموا les repères تاع الكيل تاعو خاوتنا. المهم هذا هكذا في كذا خاوتنا ب 145,000 هكذا خاوتنا، 145، 145. روح في les motifs بزاف، زيد مزال. او هات ال vase، هات. روح عصام الله يرضى عليك الوالدين، روح وراح فرغ معاهم، فرغ معاهم راه الحال. عندنا quantité كبيرة خاوتنا، الكمية راهي كاينه quantité كبيرة هكذا. ال quantité هز الفحل، هز واحد. ما يجيش والو، نزيد نهز ثاني. هيا هيا نزيد دوك نبدا نقول الاسم والنقمه ونقول لهم ما تعرفش تقري، كانت ما تعرفش تقرا وخرجت تقري وراي ما تعرفش تقري، تعرفين. ونزيد نقول لهم حتى وين تقري اون كتعودوا تديو لكم يقراو في العرش بين العرش في لاش لاكوش. روح بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. couleurs خاوتنا les motifs الله يبارك روعه، فيهم les motifs الله يبارك، في عاد quatre motifs ولا. هات ال vase من صحيح تحمدي صحيح. روعه روعه روعه. 145 برك هذا ما كان، ولا على 145 خاوتنا. ادعيوا لنا غير دعوه الخير برك هذا ما كان، دعوه الخير فقط. شوفوا الله يبارك، شوف المهم في les motifs بزاف خاوتي واخواتاتي العزاز. شوفوا الله يبارك. زيد جيب لي الصغير تاعو، جيب مزال كاين سلعه خاوتنا مزال. خلوطه كبيرة، كثروا لنا ال partage. الحانوت هذا اللي منا راهو دوكا هاو. صبروا تشوفوا الدقيقة العجايز هكذا. pardon excuse me يا اختاه، يا اختاه، هاي اختي تاع الصح هذه راهي اختي تاع الصح. باطل باطل باطل. فرنسا، فرنسا. المهم خاوتنا هذا الحانوت هنا دوك بربي ان شاء الله الايامات هذوك كيما راهم، راهو غير ديكور و les affaires والامورات هذوك، غير les prix اللي ما كان في حتى مكان. الطوابل. الطوابل، نجيبو لكم les vases، كلش كلش، خلوطه كبيرة بربي ان شاء الله، خلوطه كبيره. والسومه كي العاده، السومه ما تسكنوش الاسعار هذه باذن الله اطلاقا. ربي يسهل. صاحب طرق الاخت كريمة عايشك. voilà، زيد جي حطي الصغير، تشوف منا، حطي الصغير منا، نزيدو نردكو عليه منا. شوف الشيخ، شوف، حط، روح روح، حط حط. هذا ثاني كي العادة trois pièces خاوتنا، هذا حجم صغير عليه كيما نقولوا. ها قد ما قاعد، هذا ثاني trois pièces خاوتنا. هو هذا trois pièces ولا بالوحدة عصامه؟ هذا واحد ولا trois pièces؟ ها الاخر فراكه. روح جيب لي ال bon، اعطيني ال bon. شوف، ça y est ça y est، فهمت. ايه، جيب لي هذيك حمودي، هاتها هذيك، هاتها هاتها، هاي هذيك بنعقبها في ال live. ها. هات لي ال bon، هات. باطل يا مواطن، باطل يا مواطن. وال trois pièces خوتنا 95000، 95000 trois pièces صغير، 95 صغير. هاتي تشوف هذه، هذه كيما تاع الخطر اللي فات، شوف نقص عليها شوية في الحجم برك، هذا ما كان. هذه كيما اللي بعناها خوتنا الخطر اللي فات ب 50000 خوتي، كيما اللي بعناها الخطر 55، 50 بعناها 50 50، voilà. هذه خوتنا راهي 45000، هذه راهي اقل منها حجم شوية تاع الخطر اللي فات، قاعدة قد هكذا، هذه اقل منها شويه، هذا ما كان. شري لها اقل منها. هاي ال motif تاعها كي دايرة، الله يبارك. السعر تاعها خوتنا 50، 45000 برك، هذا ما كان، يعني زوج 90، يعني زوج 90. quantité راهي كاينه خوتنا، قلنا لكم هذه ب 30. كثروا les partages، les commentaires. غير وسيم انس يعني باقي commenter، ها وسيم انس فقط قاعد ي commenter، وام فرح، هذو الزوج قاعدين ي commenter و، هذا ما كان. عمي 30 برك، هاك تشوف ال prix تاعو. voilà، très bien. لا حمود، ديرهم على الزوج كيما الاخر. اعطيني bon عصام، لازم لازم bon، خاطرش هذه ماشي على بالك دير ال prix تاعها. voilà، très bien. هات شاف، هات صاحبي، حط حط ما وخليهم. ها ايوب، اكتب لي ايوب، عيطي ايوب. ايوب، ايوب. voilà، très bien. بسم الله بسم الله والصلاة على النبي الحبيب. درن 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 درن، 55000، 55 كادر وحده هذاك. دوك نجيوكم. voilà، الله يبارك ما شاء الله. 45 خوتنا، 45. وسيم انس ام فرح فقط قادر ي commenter. والله الله يا الجزائر، الله الله يا الجزائر. ام فرح والراهي الاخرى ام فرح، وعندك وسيم انس، وسيم انس وام فرح فقط قاعدين ي commenter و. المهم خاوتنا كي العادة والعوايد خلوطه كبيره، مرحبا بكم. المحل كي العادة خاوتنا، دوك شوية نقفلو كيما راكم على بالكم، باه الناس ما تشقاش خاوتنا، تلقانا قافلين، رانا الربعه نقفلو خاوتنا. انا رانا الله غالب، رانا كيما نقولوها، رانا الله غالب، نروحوا يا ربي، روحوا reposer و الدراري شويه، parce que لا العشية ورا الفطور رانا نفتحوا خاوتنا، العشية ورا الفطور راكم تلقاونا هنا ان شاء الله، مرحبا بكم. ورا الفطور راكم تصيبونا هنا حالين حتى 12 عليه كي العادة خاوتنا. المهم خاوتنا هذا راهو 95000. عندنا هذا اللي وحده كيما نقولوها، هذا اللي وحده هكذا vase وحده راهو ب 55000 وزوج ب 100000، هذا راهو 55 وزوج ب 100. هذا نتفكر في ال prix تاعو. اهلا عسليمه، مرحبا مرحبا مرحبا، شنو احوالكم؟ Quantité خاوتنا راهي كاينه ال quantité بربي ان شاء الله، راه الناس الكل تدي باذن الله، surtout الكوطه، الكوطه الله يبارك راكم تندموش عليها خاوتنا. هذا ثاني راهو promotion 85. عندنا هذا خاوتنا تاع 100000، هذا راهو الله يبارك بسم الله ثقيل يا عندوش يدو ثقيل هذا خاوتنا حجم كبير راهو ب 100000. Voilà. زيد les motifs، هام les motifs اللي كاينين 10 حبات فقط خاوتنا. هذه ها واش بقى لنا من هذه، هذا ما تبقى. وصلت على النبي الحبيب. خالتي العزيزة وين هي؟ هذوك 95 دير لهم لي ال prix حمودي دير. ايه جيو trois pièces خالتي، يعني هم لاصقين في بعضهم. 3 95، 3 ب 95 خالتي. والكبار؟ الكبار 3 ب 145000، 3 ب 145. وعندنا هذا زوج صغار هاهم مع بعضهم الميمه، هاهم واحد كبير وزوج صغار، هاو الكبير وهاهم الصغار منا الميمه ب 145. وعندنا هذا خالتي العزيزة 55 تدي زوج ب 100000، 55 تدي زوج ب 100000 هكذا خاوتنا العزاز. عندنا هذه قلنا لكم ب 30، عندنا هذه ب 45000. هذه 30. هاي 30. وين؟ ها هذه 45. هذه واش يديروا بها؟ اروح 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 اروح، فهميها يا روح يا وانت مسكينه وانت تبعيها باه تبعيها فهميها. 180 هكذا، très bien، هكذا خليها كيما راهي، تشوف هذاك كيما راهي. اليوم باش ديروا مني 180 عندنا 5. السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم. حمودي، دقيقة برك، نكوبي live ونجي نعطيك les prix. 100,000 100.